السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم واحد الدريس لهاد الملاقيه هادي اللي كنت خدمت معكم فيديو سابق. غنحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. غنبدا هنايا في الدورة ديال العنق اللي كتجي هكا دايرة على القب، كنبداو من الجهة اليسريه دائما وكنجيبوا الدورة لهاد البلاصة فين غنخدم دابا. غندير غرزه في الثوب، الخيط اللي مبروم اللي غنخدم به هاد الخدمة هادي مبروم على 3 ديال الشعرات. نتوما الخدمة اللي غتخدموها على بياسه ديالكم ممكن من الاحسن انكم تخدموها على جوج شعرات كتجي احسن. ندير غرزه ثانية في الثوب، وكناخذ هاد الغرزه هادي اللي بين هاد جوج غرز اللي في الثوب كنديرها غرزه هكا. كنخدم الحبيك الحبكة هي الاولى على هاد الدورة هادي كاملة ديال العنق، عاد كنخدموا الدريس من الفوق، هي غرزه في الثوب، وكنجي بين هاد جوج غرز كنطلع غرزه بحال هكا. هادي كتعطينا العبار يكون مضبوط ديال الحبيء ديال الدريسات، كيجيونا نفس القد. من الاحسن انها تدار بحال هكا. الخيط كيبقى لتحت وكنطلع هنايا غرزه من الفوق، نبقى مستمرة هكا نخدم مسافة ونرجع نخدم هنايا الدريس من الفوق. غناخذ دابا اللون المغاير اللي غنخدم به هاد الخدمة هادي. كندير غرزه في هاد الملاقيه اللي عندي في العنق، غندير غرزه ثانية في هاد الحبيك هذا، غنخلي الغرزه الاولى والثانية والثالثة كنخدم فيها، كندير فيها غرزه وكنخلي الخيط هكا دائري وما يكونش مرخوف وما يكونش مطلوق بزاف، يكون على هاد الشكل هذا. وكنرجع هنايا الغرزه الاولى اللي خدمت فيها قبل من هاد جوج غرز اللي خليتهم خاويين كندير فيها غرزه، ونجي لهاد جوج خيوط هكا كنهزهم بجوج كندير فيهم حبكة، ونجي نرجع لنفس الحبكة ندير فيها غرزه هكا. كندير هنايا واحد الرويس، كنجي هنايا كنهبط كندير حبكة ونرجع في نفس الحبكة، ها هي كتعطينا هنايا واحد الفراغ وكندير فيه غرزه على هذا الشكل هذا. غنعمر هذا الخيط هذا كامل بنفس الطريقة، كندير حبكة ومن الفوق كندير غرزه. الخيط كيبقى هكا دائري، كندخل تحت من هاد جوج خيوط وكنخرج وسط الدائرة ونرجع نفس الغرزه اللي خدمت كندير فيها غرزه ونطلع الفوق هكا. نحاول فاش نكون تنخدم ما نزيرش بزاف باش ما تجمعش ليا وما يتلوش ليا هاد الخيط هذا. ومن الاحسن اننا نحسبوا هاد الحبيك هذا اللي كنديرو على هذا الدريس باش نخدموا به دريسات اللي غيكونوا عندنا كاملين نفس العبار. دابا غنثبت هاد الدريس هذا في نفس البلاصة فين كاين عندي الخيط ديال هاد الدريس هكا. كنجي هنايا وندير غرزه ثانية في الحبيك هنايا، وكنحسب وندير غرزه ثالثة عفوا، ونحسب جوج غرز والثالثة كنضرب فيها هكا. كيكون تشكل عندي واحد الخيط. كنرجع هنايا نفس الغرزه وكندير فيها غرزه ونطلع فيها جوج خيوط هكا، ونخدم نفس الخدمة اللي خدمت في الاول. كندير حبكة نهز جوج خيوط بحال هكا، كندير حبكة ونرجع هنايا وندير غرزه ونبقى هكا كنستف بيناتهم، ما نخليش فراغ وما نزيرهمش بزاف تيتلواو ليا بين تيتلواو ليا في الخدمة هكا. الخدمة راه سهلة واضحة. بقى غادي هكا تنعمر هاد الخيط هذا كامل. هي حبكة ومن الفوق كندير لها غرزه هكا. كنكون غلفنا هاد الخيوط هادو بجوج. دابا غنرجعو غنخدم هنايا الغرزه، غنثبت فيها هاد الخدمة هادي، وندير الغرزه الاولى والثانية والثالثه، كنخدم بها الضريس الثالث. هنايا كناخذ اللون المغاير. هنايا الالوان ممكن تخدموا بلون واحد اولا ممكن تخدموا بجوج، ولكن من الاحسن انكم تخدموا بجوج باش تبان الخدمة. كنثبت الحرير في الغرزه الاولى، وكنجي لاول حبكة وكندير فيها غرزه على هذا الشكل هذا، ونرجع فيها ونلوي على الابره جوج لويات. هانتوما جوج لويات على الابره على هذا الشكل هذا. كنطلع كنخرج الخيط، كتشكل عندنا هنايا واحد السنينه، كنرجع فيها كتكون عندنا واحد الغرزه لتحت، وكندير عليها حبكة هكا كنزيرها هذا الضريس ديال واحد، وكنرجع ناخذ الحبكة اللي من موراها ندير فيها غرزه، ونرجع بين هاد جوج غرز كنلوي جوج لويات، نجي لتحت هنايا وكندير حبكة هكا، وكنرد اليسار وكنشكل هنايا واحد السنينه. كنبقى هكا مستمرة كندور بهاد السنينات هادو على هاد الضريس هذا كامل. هما جوج لويات، ومن التحت كنضرب والعدد ديال السنينات اللي خدمنا على هذا الضريس هذا كنبقاو مستمرين به كذلك الضريسات كاملين باش تجينا الخدمة متقونه وتكون عبر واحد. نشدو الحبكة كاملة هكا، نضرب بين هاد غراز بجوج وندير لهم لويه جوج لويات، ونرجع نحبك على هاد الضريس هكا تيعطينا الشكل ديالو. انا غنخدم الاخيرة، غنلوي جوج لويات، هكا، وكنثبت هادو كاملين في التحت هنايا. عاد نضرب الضريس الموالي ونخدم عليه بنفس الطريقة، ضريسات كاملين يدور عليه من الفوق. كنبقى مستمرة الدورة كاملة ديال القب وديال الكمام حتى كنساليوها كاملة، تجي على هذا الشكل هذا. هنايا هاد الخدمة هادي كي قلت لكم غتبداوها من جهة اليسار باش هكا الا دورتوا الخدمة تجيكم مقاده. ونبداو من جهة اليسار وندورو على الدورة كاملة حتى كنجيو للجهة اليمنية. هنايا من الفوق هذا كتبداو من هنايا وكتبقاو دايرين على القب كامل حتى كتوصلوا لهاد المرحلة هادي. نتمنى يكون واضح ومفهوم. نلقانا ان شاء الله فيديو جديد.